السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. طبعا في درس النهارده اقول لك ازاي ان انت تجهز الحبر الذهبي لو انت لسه شغال في طباعة سلك سكرين او بتتعلم طباعة سلك سكرين وعايز تعرف ازاي ان انت تعمل الحبر الذهبي، او بيتجهز من ايه او مكوناته ايه بالظبط. هو بيتكون من حاجتين بس، الحاجتين دول هتعرفهم معايا في الفيديو دوت. بس طبعا انت لو لسه مبتدئ في طباعة سلك سكرين، طبعا في دروس انا عاملها على القناة بتعلمك طباعة سلك سكرين من الالف الى الياء. لو انت لسه جديد في القناه يا ريت تخش على الفيديوهات ديت عشان تبتدي ان انت تتعلم معانا شغل طباعه سلك سكرين. وطباعه سلك سكرين طبعا كلنا عارفينها، لو انت مثلا شغال في الدعايه واعلان او عايز تطبع كروت افراح او الكلام ده كله انا شارحه في القناه. لو انت لسه يعني جديد في القناه ولا حاجه، خش كده اعمل جوله في قلب الفيديوهات وانت تعرف يعني ايه طباعه سلك سكرين. طبعا دوت درس مهم جدا، كانت في ناس طالبينهم مني موجودين عندي على القناه، في ناس يعني اخوات لينا من بلد بره. طبعا الناس ديت يعني غاليين علينا قوي، واحنا طبعا اي حد هيسيب لي تعليق بالحاجه اللي هو مش عارفها انا باذن الله هحاول بقدر الامكان ان انا اعمل له فيديو وهشرح له فيه اللي هو عايزه كله. وطبعا انت لو لسه جديد في القناه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد. وهنيجي مع بعض دلوقتي هنتابع مع بعض ازاي ان احنا نعمل الحبر الذهبي او نجهزه، او طريقه تحضير الحبر الذهبي. بس لازم أن تمشي معايا خطوه بخطوه لحد اخر الفيديو عشان تبتدي ان انت تتعلم صح، وتبتدي ان انت تعرف ازاي الحبر الذهبي ده بيتعمل. وطبعا قبل ما نبتدي في الفيديو، الحبر الذهبي دوت كنا اتكلمنا عليه قبل كده في كروت الافراح. زي ما انت شايف كده، ديت ورقه كارت فرح اهوت، انا عاملها بالحبر الذهبي. الحبر الذهبي دوت انت ممكن مثلا تطبع بيه كروت الافراح اللي زي ديت، ممكن تطبع مثلا فيها على بلاستيك، على شنط، على مثلا تيشرتات. طباعة سلك سكرين بتخش في اي حاجه. طبعا انت لو عايز تعرف يعني ايه طباعة سلك سكرين، في يعني فيديو بسيط كده انا كنت عامله، يعني معرفة بسيطة كده عن شغل الطباعة، يعني عشان الناس اللي هي لسه بادئة في المجال. بس انت لو مهتم يا ريت تكمل في المشوار، عشان المشوار دوت او الشغل دوت اللي هو شغل الطباعة ده يعني يعتبر حاجة بص 10/10. وطبعا انا لما ابتديت بحاجات بسيطة جدا، وانا هعرفك كل حاجة، بس تتابعني. ويا ريت لو انت لسه جديد في القناة ما تنساش تشترك في القناة. هنيجي مع بعض دلوقتي هنعرف ازاي ان احنا نحضر او طريقة تجهيز الحبر الذهبي، عشان نبتدي ان احنا نمشي مع بعض خطوة خطوة كده ونعرف ازاي الحبر الذهبي ده بيتعمل. وهما بيتعمل من حاجتين بس، يعني بص ركز قوي، الحاجتين دول اهم حاجة. بس انت لو عايز تعرفهم وعايز تعرف ازاي الحبر الذهبي بيتعمل هتتابعني لاخر الفيديو، ويلا بينا. في درس النهارده باذن الله هقول لكم ازاي ان احنا بندرب الحبر الذهبي اول ما انت بتجيبه جديد. طبعا انت لو شغال في كروت الافراح او اي حاجه عايز تطبعها بالحبر الذهبي، فانت بتروح عند تاجر مستلزمات الطباعه، بتروح تيجي تقول له انا عايز حبر ذهبي. تمام، حبر ذهبي ده مكتوب عليه ذهبي اهوت، وورنيش ذهبي. تمام، ورنيش ذهبي. ده طبعا العلبتين اللي هم هيدوهم لك. طبعا انت في ناس دلوقتي هتيجي تقول لي طب انا خدت العلبتين دول اعمل بيهم ايه؟ طبعا الحبر الذهبي ما بيبقى جاي متدرب وكل حاجه، لا بيديك علبتين، العلبه ديت حبر ذهبي. تمام، وورنيش ذهبي. الحبر الذهبي دوت بيبقى عباره عن بودره، البودره ديت بتبدا ان انت تضيفه على الورنيش، وده اللي احنا هنتكلم عليه النهارده. تمام، انت بس كل اللي عليك هتيجي تجيب علبه فاضيه. العلبه ديت طبعا فاضيه، بس انا كنت شغال فيها قبل كده، بس طبعا فضيت معايا اهيت العلبه فاضيه، بس كان فيها حبر قبل كده اهوت. طبعا انا هدرب عليه بدل ما اجيب علبه فاضيه وهدرها والكلام ده كله، لا. طالما انت معاك علبه قديمه انت كنت شغال فيها وسليمه، علبه فاضيه هي بس سليمه، هبتدي ان انا هدرب الحبر اللي انا هدربه ده بس بنفس اللون. ما تجيبش حبر مثلا كان مدرب فيها لون احمر وتدرب فيها حبر ذهبي، لا ما ينفعش. لازم أن تبقى بنفس اللون، لو انت خلصت معاك درب عليها نفس اللون. بس اهم حاجه خلي بالك اللي يكون مثلا ايه فيها رواسب او اي حاجه بايظه، لا لازم أن تكون سليمه ويكون ايه ضايف عليها سنه مخفف كده عشان تعيش معاك لو انت سايبها فتره طويله. تمام، هنيجي مع بعض اهوت. وطبعا حته الورقه دي انا اقول لك ايه لازمتها دلوقتي. هنيجي مع بعض دلوقتي نفتح العلبه اهوت. العلبه لسه جديده، بس طبعا لازم أنا اشارك معاكم الفيديو دوت عشان اعرفكم كل حاجه عن طباعه سلك سكرين. هنيجي نفتحها مع بعض اهوت. طبعا صوت التكه دي كده خلاص اهوت اول مره تتفتح. تمام، انتوا كلكم عارفين الحته دي. وهنيجي نفتحها، هتاخد بالك دلوقتي تبقى عامله ازاي. بص خلي بالك، ده طبعا بودره مش حبر، ده حبر، دي بودره اهيت. خلي بالك اهوت، دي بودره. خدت بالك دي بودره مش حبر، دي بودره، بودره الذهبي.
بص اول ما انا شلت شويه، بص المعلقه بقت عامله ازاي، تحس انها بقت قلبت للذهب اهو. تمام، ديت بودره، لازم نعرفكم كل حاجه واحده واحده. البودره ديت خلي بالك منها، عشان لو في شويه مثلا وقعوا غصب عنك مره واحده كده هيبهدلوا الدنيا. تمام، هنيجي نفتح الورنيش. اول ما انت تفتح الورنيش ما تخليش العلبه مايله عشان ممكن يدلق منك، خلي العلبه عدله كده. وطبعا الورنيش ده بيبقى ماده، بص عامله زي الميه بالظبط. انت تلاحظ اصلا ان العلبه ما فيهاش حاجه، بس ايه، فيها ورنيش شفاف. تمام، الورنيش ده بنبتدي ان احنا ايه، خلي بالك اهم حاجه وانت بتدرب الحبر الذهبي ده، انت لو خدت بالك من الغطا اهوت حبر ذهبي اهو. تمام، طبعا ده مكان البودره. خلي بالك اهم حاجه الحبر الذهبي ده لما تيجي تدربه، خلي بالك بس لا توقع علبه، حاجه تقع منك، الكلام ده كله. هنيجي مع بعض. طبعا انت بتبقى مجهز معلقه، تمام، وهناخد يعني على قد المعلقه كده بالظبط. تمام، وهنبتدي ان احنا ايه، نحط في العلبه دي. طبعا دلوقتي انا لو حطيت في العلبه دي على طول ممكن الحاجات ديت ممكن تبوظ الدنيا معايا، فانت ايه، هتخلي بس المعلقه دي واحده كده. وهنبتدي ان احنا نضيف الورنيش اول حاجه في العلبه دي. تمام اهو. طبعا انا بدات ان انا ادلق على حسب الشغلانه اللي معايا، ما ادلقش العلبه كلها. تمام، عشان الحبر دوت لو قعد فتره طويله انت مش شغال فيه ودربت الحبر كله ممكن يبوظ معاك. فانا دربت اهوت على قد الشغلانه اللي معايا. تمام، ممكن السنه البسيطه اللي انا حطيتها ديت، يعني انا حطيت مثلا ايه، يجي حاجه بسيطه من العلبه كده، ممكن تقعد معاك شغل كتير يعني. بس الحاجات ديت بتقعد في شغل كتير، ان اصلا الحاجه اللي انت بتطبعها ما بتاخدش حبر كتير، فبتقعد معاك وقت كبير. يعني مثلا الربع كيلو دوت ممكن يقعد معايا فتره كبيره جدا وشغل كتير. طبعا انا المعلقه اللي انا عملتها ديت بعد ما انا ضفت الورنيش، هبتدي ان انا احط البودره بتاع الذهبي. حطيت البودره اهوت. تمام، وهبتدي ان انا اقلب كده، انا بقلب الورنيش على الذهبي نفسه. طبعا البودره بتاع الذهبي دي بتخلي، بص انت لو لاحظت اهوت، بص لو لاحظت، بص الذهبي جوه عامل ازاي، بقى حبر ذهبي صافي 100% اهو. تمام، الورنيش مع البودره بتاع الذهبي بتخلي لك الحبر ذهبي صافي 100% اهوت. طبعا الحاجات ديت انت مع الوقت والتجربه وانك يعني مع مزاوله المهنه ديت هتعرف كل حاجه عن الشغلانه. طبعا دلوقتي هنيجي مع الورقه اللي انا كلمتكم عليها ديت، هنبتدي نقطع منها اي حته، اي ورقه عندك، اي ورقه عندك اهوت سليمه بس ما تكونش بايظه او خفيفه. دي طبعا ورقه كارت فرح بس تبقى تقيله شويه. ايه لازمه الورقه دي بقى؟ لازمه الورقه دي انا بعد ما انا خدت البودره بتاع الحبر، البودره بتاع الحبر اللي هو الذهبي دوت، بالمعلقه. طبعا انا قلبت، بعد ما انا قلبت ببقى عايز مثلا ايه، سنه بودره، سنه بودره. ما تحطش المعلقه ديت، المعلقه اللي انت خدت بيها ديت او قلبت بيها ديت ما تحطهاش هنا تاني. لو انت حطيتها على البودره ممكن مع الوقت لو حاجه وقعت في البودره ديت وسبتها جوه مع البودره هتكلكع البودره وهتبوظها، هتبوظ معاك اللي هو البودره بتاع الذهبي دي. فانت ديت ما تحطش فيها اي حاجه إلا لما تكون ناشفه، وما توقعش حاجه في البودره دي. طبعا انا بعد ما حطيت المعلقه هنا واتبهدلت اهوت، يعني بهدلت حبر، هبتدي ان انا هجيب ورقه عشان ايه، اضيف بيها شويه هنا كمان. الورقه اهوت، هبتدي ان انا اخد شويه بساط اهمت، وابتدي ان انا هضيفهم هنا على الحبر اهو. يبقى انا كده عرفت لازمه الورقه دي، ان انا هنقل بيها عشان الورقه ناشفه اصلا ما حطيتهاش في الحبر خالص. تمام، نيجي اهوت مع بعض نقلبه تاني. طبعا احنا بعد ما احنا قلبنا اهوت وطلع حبر ذهبي اهوت. طبعا احنا بعد ما قلبنا والدنيا حلوه اهوت، طبعا انت مش هتشتغل كده على طول، محدش بقى يجي يقول لي انا قلبت والدنيا بقت حلوه والحبر اهوت تمام و10 على 10 معايا. لا، احنا هنبتدي ان هو نقفل الحاجات اللي احنا فتحناها ديت اهو. طبعا دي احنا مش هنستعمله تاني، هنخليهم اهوت. طبعا احنا كده عرفنا هنقلبهم ازاي. حاجه مهمه دلوقتي ان انت بعد ما ضفت الورنيش على البودره، هتبتدي ان انت تجيب ايه، المخفف بتاع الحبر. مخفف الحبر ده لازم 100% في تخفيف الاحبار. مخفف اهوت، بس خلي بالك، اهم حاجه خلي بالك لا تكون حاطط في الازازه ديت محلول ملح او اي ماده تانية تنر او اي حاجه وتضيفه على الحبر، هيعمل معاك مشاكل. بص لا مثيل لها بقى، يعني هتبوظ معاك الدنيا خالص.
اهم حاجه خلي بالك الازازه اللي انت بتستعملها تكون عارف هي بتاعت ايه. والمخفف بتاع الحبر بيبقى باين من ريحته، بس مع مزاوله المهنه بتاعتك هتبقى عارف كل حاجه بتاعت ايه. طبعا انا هشمها دلوقتي عشان اتاكد برضو. طبعا ده كده مخفف حبر معايا اهوت. هبتدي ان انا هضيف سنه بسيطه اهوت، هخفف بيه الحبر الذهبي اللي معايا ده. طبعا انا ضفت اهوت سنه بسيطه، وهبتدي ان انا اخفف في ايه عشان ما يبقاش تقيل معايا قوي، عشان يبتدي الحبر دوت ينزل من الشابلونه نفسها. وابتدي ان انا اقلب. بتفضل بقى تقلب ايه شويه كده لحد ما تلاقي الحبر معاك ولا بقى تقيل ولا خفيف. محدش يخففه قوي، لو خففته قوي هتلاقي الحبر معاك على الشابلونه ممكن ما يطبعش معاك، هتلاقي الطباعه خفيفه جدا. تمام. ان الحبر اهوت بقى حبر ذهبي معايا اهو صافي اهوت. لو انا دلقت اهوت خلي بالك، بص حبر صافي اهوت ذهبي اهوت. بص اهو خلي بالك موجود في الكاميرا اهو، ده حبر ذهبي اهوت. هبتدي ان انا بقى ايه ان انا هطبع بيه واشتغل بيه. بس اهم حاجه ولا تخفف قوي ولا تخليه تقيل. لو خليته تقيل الشابلونه هتتسد معاك وانت شغال، الشابلونه ممكن تتسد معاك ان الحبر اصلا تقيل، عشان الشابلونه بيبقى حرير 120، فالفتحات بتاعته بتبقى ضيقه جدا. طبعا احنا كده عرفنا ازاي ان احنا نعمل الحبر الذهبي، وازاي ان احنا نخففه، وايه الحاجات اللي انت هتجيبها عشان تبتدي ان انت تعمل الحبر ده. تمام. بكده احنا عرفنا ازاي ان احنا نعمل الحبر الذهبي، وبكده عرفنا ان احنا برضو ازاي ان احنا نخففه. وبكده هنكون خلصنا درس النهارده. ولو انت لسه جديد في القناه وما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبكده نكون خلصنا درس النهارده. كان معاكم طه رمضان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.